هالنوع من الفطر غريب، أول مرة بشوف منه، فلفتني بشكله مش كتير مألوف. يعني هذا جاي مزيج بين الحليب والشوكولا، بالفعل غريب. ما انت أول ما لفتني فكرت اسفنجي علقانة بكعب الشجرة، بس لما دققت فيه أكتر بين إنه هيدا فطر.